مساء الخير جميعا، وتحية لكم وين ما كنتوا. أول شيء تحية أستاذ حسن، مدام ابتسام، أصحاب هذا الموقع الجميل اللي بيقول الحقيقة دايما واللي بيخلينا نوصل الحقيقة للناس. أكيد معكم المطرب الممثل توفيق توفيق. أنا بس حبيت أوضح موضوع مهم جدا، وهو إني أنا الحمد لله بألف خير. لأنه في بعض المواقع أو بعض اليوتيوبر للأسف الشديد نزلوا خبر إني أنا توفيت، موتوني الله يسامحهم معلش. فحبيت بس أوضح الأمر. وفي كتير أخبار من ضمن الفيديوهات اللي منزلينها ملفقة إن كان عني أو عن خيي وليد أو عن الوالد والوالدة الله يرحمهم. كتير أخبار ملفقة للأسف الشديد، للأسف الشديد. إنما بنقول الله يسامحهم. بس حبيت الفيديو أنا بس وضح فيه ويكون عن طريق الموقع عندكم إن شاء الله، وبتمنى يوصل لكل الناس ويتأكدوا إن أنا الحمد لله بألف خير، وأنا هلا موجود بمراكش في المغرب، أنا وعائلتي، وإن شاء الله قريبا بجي على لبنان بإذن الله. تحية للجميع، وبرجع بحيي أصحاب هذا الموقع الصادق وصاحب الأخبار الصحيحة، واللي بيخلينا دايما نحن الحمد لله إنه نقول أخبارنا ووضعنا الحالي كيف هو. تحياتي للجميع، وبتمنى لكم إن شاء الله أيام سعيدة، وإن شاء الله بإذن الله الله بيفرج علينا ببلدنا لبنان، وبتروح الغيمة السوداء اللي فوق لبنان، وبيرجع أحسن ما كان إن شاء الله، ولبنان راجع.